سب أوردئت ودب حبرات هاجرات مارك لوكو كاب تجري طبيعت مسارح كوينات كوينيلو وكيل إثيوبيا أبو دب حبرات هاجرات زخونة أمباسادر تاي أسكس لاسب وجن وتادرات إريترا جل تكنيكاون أجاباون قدات مستضعفة كاب تجري كوت ومخانم حبيرو له هايلو سهلة حلفي سبأوي قدات حبرات هاجرات مارك لوكوك أب أخيبا بايتو تتا حبرات هاجرات أب تجري جونس انتزي تقاريتون وتهدرات إيرتران تزيوت يومن اتي أب شحن شعة 184 زقات أما أعناوي عصبو داق ما ينتتخسته زخونه سبك قرام يبلونيلو نزي ملاش ذهبه وكيل إثيوبيا ودب حبرات هاجرات زخونه أمباسادر تاي أتسك سلاسي أب تجري أب قوني سراويت مكلغال إثيوبيا تسليفهم زلو وتهدرات إيرترا أب قربا أوان كوتس يوميلو BBC مارك لوكوك تمالي أبعتو أخيوا بايتو تتا حبرات هاجرات نايز قربو تصاب زلحاقو قدح سندات ريولو اتحلافي اتي اب تجراي زلو كنتات كابتي استقمتن لعلي زخاف امخانو بمحبار ابزوان اب تجراي عصبو الله بموال تزاريبو منغستي إثيوبيا غنا اب سميناو كفالته هاجر عصبو مهلاو نزغلص صبصابات ينصقو بخالي وغن حلافي سبا ورديت مارك لوكوك صوتاوي عمص بمدب اديتاتن دق انستيون نمشبار يوعلالو كبلن كالو وتهدرات إيرترا أميت كم مسارح كوينات يتقموا له استفناقلوا سوات يقففوا يهرمون مفر راح يقاتموا من اللو زبل تبصابا قريبو من اسياتن وساتن بليتي كم استوسدون قاليهم كم استقتلون زقلص حبريتاتات مهلاو زحبر لوكوك حيلتات مكلخال إيرترا بقهست عالم لخوي سباو حقي حتى تمخانهم نتصريلو وكيل إثيوبيا بحبرات هاجرات أمباسادر تاي أتسك سلاسي يتم وتهدرات زوصلو غزي ملكيتو أبزهبو ممرهي قال تكنيكاون أجاباون قدات مستضعففو كم زوصو حبيرو كبل رويترز تصبصيبو بسوني بيت فردي إثيوبيا قبل ليبيا أشحات سدتنياتات بمسرت أي خصاص فلوت إريتراو زي حقاو أسقاقار دق سبات بني 18 عمت مع تسرتي كقطع كم زو السنة تقليص نيرو إزي وليد بزبل قصل شمز فلت إزي حقاوي أزوار دق سبات كل تميت شح برك خفلون تفردوا له كالق ششاي قود فايدو موز تبحالة حباباري إسخوانا ولك أسب دماني 16 عمت نشد شوارحن مع سرتي كمون 5 شح بر مقطعتي تفردوا مالو بزو السنة كم زي عقبت التزارب نقود داي سدتنياتات ليبيان مسرح فردت تخصاصن كتكتاتل زصنحت حلقت سبقو مسلات ميرون استيفانوس ازوم غبننياتات ገንዘብ ከፊሎም ከይወጹ ስጋት ከም ዘለዋ ትገልጽ تمنيتي زنبرة أنا وليدة إثيوبيا تتحيزو ناب أوروبا سلزبلة أتمناتو قدايات كا دارجاتي عن حتى نترجع حتى خذ الخيل أب أوروبا يمزركوا فيك قبل بياخ الله خا جنازة وتوخا مالتي بزن هنيات زي أخل أين برن مسؤول تبيت فرد خا بزناي سد متجار تقفعتات تورد والحان تقفلت أوتم دنياتات أين برم أوتم طبقات أين برم تأخبار حق أين برم تخون غينا 10 من تعمت بتي جبنات خصوص صدوري خا وحد يكبها لك قال كناتي فرحن كالوتنا توم قديات فرح خا كون العلم استفردوا جبنياتات نيروم ممكن لكنا بإسرائيل تساتم أتي مع الله مسبل بعرف دشت شو أتوحي قال يوم أبصدان الرأي قال يوم أكل الرأي مالتي تولد قويت بوحد كاب كل تشحن 14 كساب كل تشحن 18 أبزنا برا عمتات قبل بيا برت ساعات قصبات زحلوه نب أوروبا كتسجريهم زبلهم إريتراوين إثيوبياوين سومالياوين سوداناوين زقمتقول مخزن كم زنبرا يقلت بتوسخي إزول كسب دك أنستيو بمعمات إن بمسرت أين زخصص كوان تخونه أب بيت فرد قريبا مسكرنا الزهبا قدات كم زي الواقن تبصبات حبيرهم طبقاتاتو نزخصي كنتقوون كلو ميرون جن بزحات قدات مهلاون ترد كناتو قدات زغونت قالين سيتي أتسكحكح مغنياتو وليد دفلت أرلو يمكح عاويلو الزارب يهدد أقديدو فستايز بلاد أمبر بدليتا مسؤول تدكس قالين سيتي لان كلهم يو زوال دارلو أخذ حواتن بسنك أقديدو فستايز بلو كتاف لالي قفعتاتي خاتسمع نفس خذت اللي أما جارشا بسردت تتحيزو خاطرنا أوروبا هاجرات قلت إفنت إن نزي سبزير لنا يو نحنا إكستراديشن حتيتا مالتيو منغستي إثيوبيا كان في المعسلة زي يقولهم ساعات هذا أين هبكم لينا تواهلو قويتهم بمقابيت كل تشحن عسران أب كيدك أطوم كلو أب تمساسال أوان أب ليبيا سدتنيا تازسرات يقولوا مخزن زلو وكيدان زكاريز تبهالة تدلي أب كيدو عيلو نيرو انت خوانا إزي بشومون تكستات قبننيا تباهيلو استفردو الكسب أب ورحلكاتيت نايز عمتنا ببيت فردي أب زقرب الأوان كاب حلوة بوليس كهاد من كلو كسب حزي دهاي فلتن ميرون بحركينات تقراي لعل قصر زلوهم إريتراوانن تقارون بسمسرتي كتاللو كمز جمرو بمقلات سقات كمز حدرا
ገሊጻላም እዚ ኩነታት እዚ ምስ መጣ ዓብ ቢዝነስ ኮይነሎም ማለት እዩ ሁሉም ስደተኛታት ካብ ማዓስከራት ዝወጹ ናብ ሊብያ ተበቂሶም ከተሰማዕ ሰዓት ደቃ 15 ዓመት ደቃ 16 ዓመት ተጋሩ ተሪኻ ካቶም ናሽ ተጋሩ ካብ ሰንት ሕጂ ትግራዋይ ሰንሰርትሎ መስኣቶም መሳርሒቶም ቦዲሩ በሰይ መስመሩን ግን ናትካ ሰሪኻ ትገብር ኩሉ ማለት እዩ ከንት እንዳገበሩ ተቃዕ ሱዳን ጽሕዎም ቀዳማይ ነገር ከምት ዝበልኩ መገድ ዝተባህል ተኸፈተ የለን ካብ 2017 ምስተዓጸወይ ሕጂ ንመገድ ዘይ የለኦም ንሳቶም ንዑ መገድ ተጀሚሩሎ ናይ ሊብያ ንሕና ጀሚርና ለና ኢሎም ናብ ሊብያ ጽሕዎም አሉ ኣብ ሊብያ ምስ በጽሐታ ግን ቅድሚት ክትከይዳ ይትኽእል ንድሕሪት ክትመለስ ኣይትኽእል ኒኻ ካብ እስር ቤት ከፊሎም ክወጽኦም መሊሶም ባሕሪ ከኸዲኦም ክትሓዚኦም ተመሊስካ ናፍታ እስር ቤት መሊስካ $5,000 ትኸፍል መሊስካ ተተሓዝ ኣብ ሊብያ የመንን ስዑድ ዓረብን ኣሽሓት ስደተኛታት ኣብ ሕማቅ ኩነታት ከም ዝርከቡ ብተደጋጋሚ ዝግለጽ ኮይኑ ብሰንኪ ሕጽረት መግብን ማይን ንሕማማት ቆርበትን ዝተፈላለዩ ጸገማት ጥዕናን ዝተቃልዑ እዮም እዚኦም ብሰንኪ ኣብ ሃገሮም ዘሎ ኩናት ሽቕለት ኣልቦነት ጸገም ምሕደራን ገህሰት ሰብኣዊ መሰላትን ተደፊኦም ዝወጹ እኳ እንተኾነ ሕዝውን ኣብተን ሃገራት ለውጢ ክመጽእ ተሓላቂት መሰላት ስደተኛታት ሜሮን እስጢፋኖስ ጸዊዓም ሓንቲ ክጠፍእ ዝኽእል ነዚ ነገር ዝግን ናይቲ ሃገርካ ዝውፅእካ ዘሎ ነገር ተተከጭልካ ጥራሕኻ እዞም ሰባት እዚኣቶም ክጠፍኡ ዝኽእሉ ምስ ጸገም እዮም ዝመጹ ምስ ረበሻ ጥራሕን ዝመጹ ውግእ ተሎ ጥራሕን እዞም ሰባት እዚኣቶም ዝፍጠሩ ዝጥብቕ ንስራሕ ኩላትና ክብል ደል ኣብዚ ወገን ሓጸርቲ ዜናታት ክነቕርብ ነዊሕ ትጽቢት ዝተገብረሉ ዓራም መራሕቲ ኣሜሪካን ሩስያን ኣብ ስዊዘርላንድ ተኻይዱሎ ፕሬዚደንት ሩስያ ቭላድሚር ፑቲን ብዘይተለመደ ኣገባብ ምኩር መራሒ ክብል ንፕሬዚደንት ባይደን ክንእዶም ከሎ ካብ ፕሬዚደንት ትራምፕ ኣዝዩ ዝተፈለየ ከም ዝኾነ ጠቂሱ እቶም መራሕቲ ነናብ ሃገሮም ክበጻጽሑ ከም ዝተዓዳደሙ እውን ፕሬዚደንት ፑቲን ገሊጹ ቀዳማ ሚኒስትር ሱዳን ዓብደላ ሐምዶክ ሃገሩ ናብ ኩናት ሓድሕድን ጎንጽን ከይተኣቶ ጠንቂቁ ቁጠባት ሃገር ንምምሕያሽ ለውጥታት እናተኻይደ ከም ዝጸንሐ ዝገለጸ ሐምዶክ እንተኾነ ተኣመንቲ ፕሬዚደንት ነበር ዑመር አልበሽር ተሃገር ናብ ሁከት ከእትዋ ይጽዕሩ ከም ዘለው ነቂፉም ሞዛምቢክ ሓለፍቲ ኣብ ሓደ ቤተ ማእሰርቲ ደቂ ኣንስትዮ እሱራት ኣብ ዝሙት ክዋፈራ ገይሮም ንዝብል ጸብጻብ ከም ተጻርዮ ገሊጻ ሓደ ጋዜጠኛ ሓለፍቲ እቲ ኣብ ርእሰ ከተማት ሃገር ማፑቶ ዝርከብ ቤት ማእሰርቲ እተን እሱራት ኣብቲ ከባቢ ናብ ዝርከቡ መዕረፊ ኣጋይሽ እናኸዳን ሃፋትም ወሲባዊ ኣገልግሎት ክባ ከም ዘገደድዎን ምሰቃልዐያ ነቲ ተበግሶ ክትወስድ ተበጊሳ ዘላ ትካል ምግባረ ሰናይ ኦክስፋም ኣብ ዴሞክራሲያዊት ሪፐብሊክ ኮንጎ ስልጣኖም ብዘይ ኣግባብ ተጠቂሞም ንዝበሎም 3 ሰራሕተኛታቱ ካብ ስራሕ ከም ዘባረረ ገሊጹ እቲ ትካል እቶም ውልቀ ሰባት ብወገንነት ምድሓል ጾታዊ ትንኮሳን ዝኣመሰሉ ጉድለታት ዝተኸሰሱ ከም ዝኾኑ ብምግላጽ ንግዳያት ይቕረት ሓቲቱ ሻቻይ ሃገራዊ መረጻ ኢትዮጵያ ኣብ ዝመጽእ ሶኒ ክካየድዩ ብዛዕባት መረጻ ጸብጻባት ንምስራሕ ናብ ኢትዮጵያ ዝገሹ ኣባላት ቢቢሲ ኣብ ከተማታት ባህር ዳር ደሴን ሐዋሳን ንዝረኸብዎም ነበርቲ አዘራሪቦም ነይሮም ያው ለሀገራችን ያው የተሻለ ኣብ ሃገርና ዝሓሸ ነገር ክመጽእ ምግባር ናተይ ሓላፍነት እውን ስለዝኾነ ከድምጽ ወሲነ ኣለኹ ወገን ክፈናቀልን ክመውትን ይርኢ ኣለኹ ስለዚ ጽባሕ ናባይ ከይበጽሕን ንዝሓሸ ጽባሕ ኣሰረይ ክቐምጥ ኣብዚ ሃገር ዝሓሸ ነገር እንተዝመጽእ ሕጉሴ እቲ ዝሓሸ ነገር ከዓ ሰላም እዩ ሰላም እንተዘይሃልዩ ኣነ ኮፍ ኢለ ክሰርሕ ኣይክእልን መረጻ ኣብ ዝካየደሉ መዓልቲ ዘለኒ ስግኣት ጉንፂ ክላዓል ዶ ይኸውን ዝብል እዩ እዚ ቁርብ ይፍርሐኒ ትንሽ ያስፈራኝ አላቀውም ከዚህ ቅድም ሕዚ መሪጸ ይፈልጥን ሎሚ ግን እቲ ኣነ ዝደልዮ መራሒ መሪጸ ብኡክ መራሕ እንተበቅዐ ዓብይ ሓጎስ እዩ ንፈለማ እዋን ድምጸይ ክህብ ስለዝኾንኩ ብጣዕሚ ተሃንጤ ኣለኹ እቲ ዝካየድ ዝነበረ ጎስጓስ ከዓ ጽቡቕ ነይሩ በጣም ደስ የሚል ነበር እውነቱን ለመናገር እንደኔ በቂ አይደለም حقن مزراب تستجبر مدلاو اخولي نبرن ابوان غوسغواس مرصا حد بارتي بزعبون بزعبا مصا اكثر حزوت طنو نبكند زغلص نتخال زصلملو زناشولون زصرفلون كونتات يترايو ازي غبو يكونن ناي بزحات سبات سغات كوينو سمعن دما غوداي سلاميو ات مرصا بسلام كفصمي زدلي سلازي غوداي سلام تخرت كوهابولو نا تخرت ليدرج يميقبا سلام ميلو ነገር ላይ ነው አሁን ላይ አጋራችን ጥሩ አይደለም ኣብዚ ሕዝእዋን ሃገርና ኣብ ጽቡቕ ኩነታት ኣይኮነትን ዘላ ብዙሕ ሰብ ንብረቱ ተበቲኑ ካብ ከባቢኡ ተመዛቢሉ እዩ ዘሎ ጽባሕ እንታይ ከም ዝፍጠር እርግጸኛ ምዃነ ይከኣልን ስለዚ መን ተመሪሕና እዩ ሰላም ክመጽእ ዝኽእል ዝብል ዝውሰን ብመረጻ እዩ ሰላምና ክመልስ ዝኽእል ዝብል እዩ እቲ ቀንዲ ንኽተድምጽ ዘለዓለካ ጉዳይ ብተወሳኺ ድማ እቲ ክምረጽ ዘለዎ ውድብ ንመሰላት ደቂ ኣንስትዮ ዝጣበቕን ኣብ ሓላፍነተን ዝደለየኦ ክውስና ነጻነት ዝህበንን ክኸውን ኣለዎ ኢለ እየ ዝሓስብ ነው ለወደፊቱ
ኣብ መወዳእታ ኣብ ትግራይ ብዘጋጠመ ሰብኣዊ ቅልውላው ቀዳምነት ክንህቦ ይግባእ ዝበሉ መርዑት መርዖኦም ብምስራዝ 370,000 ብር ንሓገዝ ወፊዮም ኣለዉ መርዓዊ ቃል ኣበላይ ይበሃል መርዓት ድማ መዓዛ ታደሰ እቶም ኣኽሊሉ ጸጋይ ዝዘራረቦም መርዑት ህዝብና ጠመየን መርዓ ክንድግስ ስለ ዘይብልና ተዝሓሰብናዮ ወጻእታት ንረድኤት ክነውዕል ወሲንና ይብሉ ተሓሲቡ ነበረ ነገርስ خذ مسترلنا تجري خناتات مستجدات مرور لشكل لو توعلنا هنا تن نورات رجل خلت 100 شح ما عندنا نورا لتوم أو مثل النور وحواتناس تو يعني كسر غير لما نورا لاستيكس للفرسة لا توم كين دامج زين دجنا 127 بطلنا لو 327 كاوية حاجة التجارة. مجمع ما نزل تجري بيجي هو بيكونه نزل الدنيا تجري أرضي ما بيكونه كن كاست لنا تخافي كان مش داعي نزل اللي حساب كان أو نجم حساب مش نقلي أنا حب كرتنيرة وزارة له تجذب أو قايلة من الفرنك كازوجة نتكلم إذا حد رجله في الزنا في المبات مخالفة المرأية يقول تزيد هنا جرنايو ناي مرأخم سنسرعات تفتصملو معالتي بتز حسبكم معالتي تخايد ويس أبزعلت زيك خون اللولكم زجبركم ولوت نيرو إيو قديمي نيرو أميزا كاوي خون كبونير أميزا كاوي تورنت للنورة خوني خالي دحر خون قدس للنورة وسخ ساعتكم خون تخوين دجنا هم تزبنا للوينا خون للنبي هم مرعاتي مرعوي كن خوني بالله هنا تنجاجرنا أنا كان ترحينا هنا كافي عن غيرنا ما نسالينا ولا ناتي تسوون هنا بعبات الشهور ونقنعنا غيرنا بغتها ديهم بصحكم ونتزحجز أكل مسمن بمخانكم نزي سرح زي تفتصموا خيلكم أنا مجمع حاجة بقول فلتم قول عنيرهم أما قال النورة تجر لنا جروني لا أكاونتهم يديبوزيت غير لهم تني 17 لأن سبيسيفيك فوتو العلوم تلو لنا جرفة تكتب يفهم نعمل الزجاجة من الأولى أنا تو فيدباك كاش لقينا يو جنزة خلا عندنا قتلك شيء لأيسنا Ethiopian Educational Support لبعضنا ومغلى لا عاتمنا مستو دايركتور جنرال تنجاجرنا لا بستور تياتور أفتو تمزاج على سبيل كذا تنجاجرنا لا عاتم ديبوزيت غيرنا لهم ساتهم دجنا تنهمنا ين حاجات سنتين كيقول له أوريك بالجبر ملكلو لا عاتم مملوج إننا كلاتي من اليوم زو سانكم زي زفلتوا محازوت بيتسب كم يتقبلوا ما بزريخم زنبرو سبات بتعمل دستنيا كاتيا كادو ولس كاسني مسجانو يهرولنا له كابي تسبب صبوا فيدباك ناركنا وكشافي ندحر نموت لنا نتمنى لنا نحنا تو ليد اللي وطا نوتو قرشي بس محبرتنا كنوعلو القبلنا تحر حد عقم له وسوقن أفتي تقرأ له شجر عيرو دولي وي عمل كتني بسوق يلو وي فرح له كتما لا غيروا لو أفيك الله مسؤول المرئيسات النووية تهزم خس مني كوت حلو كول على خال خند حرموتسي أنا تقرأ وعي مواليس لا يتابي سو بزحت سبات زنجر زي كومبليتلي كقارب سنوهم اللي تقرأ يتبه العبي تركبت له خانو قلعو بتم يسكن سنة ميرنا دقيمة رحس جامة كولفتو يغني اللي نولاديتو قتيلو بمبلع ዝተخصص حد اسبانيا وجبنኛ ማእሰርቲ 15 ዓመታት ተፈሪዱ ወዲ 28 ዓመት ሳንቸዝ ጎመዝ ኣብ 2019 ኣካላት ሰብ ኣብ ከባቢ መንበር ገዛ ወላዲቱ ድሕሪ ምርካቡ ያብ ቀይዳትዩ ነተቕትለት ብምፍጻሙ ናይ 15 ዓመት ነትሬሳ ብምርካሱ ኸዓ ኣተወሳኺ ናይ 5 ኣዋርሕ ማእሰርቲ ተወሲኑሉ ክብራትን ክብራና ንሎም ዝነበርና ምድላዋት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ብምስንዳን ብምቕራብን ሃና ዝራጽኡን ምስ ኣኽሊሉ ጸጋይ ብመዳይ ቴክኒክ ኦስካር ቡንጋ ሓቢርናኩም ነይርና ሰሰናዩ